بونجور مرحبا بكم في الشين يوتيوب بتاعنا كل أوديو. أنا ريهام وهي سوير. Donc on va enchaîner ce soir avec le sujet très important واللي برشا عباد معناها سمعوا بينا باش نعملوا الشين يوتيوب نتاعنا قالوا لي احكي عليه السوجي هذا خاطر très important et très intéressant pour les jeunes اللي هما يحبوا quel que soit يحبوا يقعدوا في تونس pour ماستر ودكتوراه ولا يحبوا يخرجوا لبرا pour ماستر ودكتوراه. نبداو يعني ان سوجي في التوبيك الاولاني هو البوست جراديويت ريسيرش ونجمو نبداو كما قلنا سوجي دو فان ديتود tel que soit PFE تاع انجينيور PFE تاع ليسانس ولا PFE تاع ماستر يعني كيفاش لازمك بلوز شنو النصائح اللي باهيين انك تنجم تعمل ان بون بروجي دو فان ديتود اللي ينفعك من بعد. دونك ليلى لا خاطر احنا الكل احنا كيفكم معناها اول ما حطينا ساقينا في الفاك اون ايتي ان بو دون لو فلو صراحه وساعات نبداو ماشيين مع ماشيين وجايين مع جايين نعرف اللي برشا دي جون يتفرجوا فينا ويسمعوا فينا معناها هما في الكادر هذايا دونك ما تخافوش. سورتو سامحني سورتو اللي في تونس انا يعني نحس اللي ما فماش ترانسبارونس بين الإدارة في اليونيفرسيتي ولي زيتيديون فماش اللي السويفي نتاع ديما فما دي كوميونيكاسيون ديما مثلا يهبطوا لهم شنو فما جديد ولا تحس اللي فما قطيعة يعني يمشيو يقراو يروحوا اكزاميني يروحوا. انا سانسيرمون ويتلقى في اليونيفرسيتي مثلا دي اكتيفيتي اوتر هذا دخلت وقليل اللي تلقاها الإدارة الكوميونيك يعني مع لي ستوديون كيف لي ستوديون اللي ما يتحركوش يعني ما همش حروكيين وكل ما يلقاوش رواحهم ولا ما يلقاوش المعلومة. صحيح ودي معناها فريمون معناها سوجي يطول الحديث فيه والله كما نقولوها. انا واحده بالنسبه ما نذكرش روحي حليت السيت نتاع الفاكولتي نتاعي حق تاع ربي معناها دونك اما تو معناها avec un peu de recul beaucoup de recul واحد يقول معناها برشا حاجات ما كانش يعملهم قبل هو مش غلطه وحده ما غلطت المجموعه en fait اول ما تحط ساق في الفاك دونك il y a plusieurs questions لازمك تسالهم على روحك يعني علاش الفاك هذيا وانا شنو نحب نعمل في الكور نتاعي اسكو نحب نكون ناجح في خدمتي اسكو نحب معناها جوست نقرا 3 سنين ولا 5 سنين وبعديك اسكو je peux travailler je vais faire de la recherche je vais faire après doctorat معناها شنو نحب بالضبط معناها je dirais même تسأل روحك يعني فين ترى روحك بعد 5 و10 و15 سنة. صحيح بون هو ان بو فلو تنجم تقول لا باش يوضح لك الطريق باهي واحنا وني باش يعني اون ترانسمي اللي نعرفوه هكاك نعاونوكم. اون فيت انا من الحاجات اللي معناها نمشيو ستريت تو ذا جول من الحاجات اللي معناها نحسهم تري انتريسون في الباركور يونيفرسيتير نتاع العبد وهو ماشي في طريقه انه هو بون هو باش ينجح العام الثاني عام الثالث معناها كيلكو سوا طون 3 année ولا 4e 5e année donc tu vas avoir باش تعمل البروجي دو فان ديتود نتاعك هكا ولا دونك في البروجي دو فان ديتود صغير شنو هما الحاجات اللي انت تحسهم تري امبورطون معناها بور ان étudiant. جو فوا اللي لازم زوج حاجات يعني لازم يخمم فيهم من الاول شنو الدومين اللي يحب يخدم فيه نعرف خاطر انتم نتاو في الاغريكولتور عندكم بليزيور دومين يعني كيما في الانفورماتيك عندنا زاد بليزيور دومين دونك شنو الدومين فريمون اللي تحب تخدم فيه والدوزيام دونك والحاجه الثانيه اللي لازمك تخمم فيها وتاخذها كور او سيريو يعني مهمه على الاخر هي شوا دو لونكادرون فهمت. انا جو يعني pour rebondir باش نكمل مع الكتاب انا جو فوا معناها اللي اهم حاجه انك تختار سوجي اللي انت تشوف روحك فيه معناها انت تحبه حاجه تحبها حاجه معناها كي تخدمها ما تقلقش ما تفدش هما صحيح 6 اشهر ماهوش برشا اما كيما نقولوا حتى في 6 اشهر اي انت ماذا بيك في 6 اشهر نحكي على السيزون
ماذا بيك تخدم الحاجه اللي انت تحبها معناها فهمت. وبعديك آه. يدخل في فاكتور كيما قلت هي الشوا دونكادغور. بالنسبه لي انا شوا دونكادغور تري امبورطون كيك سوا معناها انت تحب تكمل طون ماستر والدكتوراه نتاعك في تونس والا تحب كيما نقولوا نحن تخرج لبرا. سي تري امبورطون سورتو للعباد اللي يحبوا يكملوا في الدومين دو ريشيرش. العباد اللي يحبوا يخدموا طول هكاك يولي يحدي تاخذ فهمت. اما بوركوا با انت تختار لونكادرور نتاعك معناها لونكادرور نتاعك وسوا ديزون انك انت باش تعمل ماستر نتاعك من ريشيرش tu vas rien perdre. بعديك باش تبدل رايك ما تحبش تكمل تمشي خدمه تمشي دومين دو ريشيرش وقتها تولي عندك معناها كيما نقولوا عندك الباز الصحيحه. دونك صغير علاش انت tu vois الشوا دونكادرور امبورطون معناها في pour le PFE. دونك يبدا عندك انكادرون باهي ومتمكن من الدومين اللي انت قاعد تعمل عليه في السوجي باش يعطيك لو بلوس. سينون يعني ماكش باش تعمل حتى شيء تعمل انت كل شيء يعني انت وست اشهر ماهوش باش يكفيوك يعني باش تعمل حاجات باهيه يعني خاصة كان انت تبدا ماكش متمكن من كل شيء باش تضيع برشا وقت من الاول باش انت تحط روحك على السكه. دونك دو بريفيرونس يبدا لونكادرون باهي وهو يحطك على السكه باش تنجم تعدي 6 اشهر باهيين وتعمل حاجه باهيه. وكيفاش تعرف هو لونكادرون باهي يعني ينجم يخدمك في اولا انت في السوجي اللي اخترته يكون لونكادرون هذاك في الدومين هذاك يعني لونكادرون هو يكون في الدومين نتاع السوجي نتاعك دو 1. دو 2 يبدا لونكادرون هذاك عنده بليزيور بوبليكاسيون ومش اي بوبليكاسيون ومش كيما جيت كيما نقولوها يعني نجم يكون عنده دي بوبليكاسيون هو الديرني اوتور ولا تروازيام ولا كاتريام اوتور وتلقاه يعني هو اصلا ما يعرفش عليه البوبليكاسيون شنو فيها. دونك دو بريفيرونس يكون عنده دي بوبليكاسيون هو خدمهم وحده ولا هو الفيرست اوتور ويكتب كتب. هذايا باش تعرف يعني ان انكادرون باهي في دومينو ويحب يعمل الريشيرش. انا نكمل جونشي انا كما نقول لك سهير ابار سا واللي قالته كل سهير تري امبورطون. اما حاجه تري امبورطون اللي هو يكون عنده ان بون ريلاسيونيل. اش معناه كيلكو سوا ريلاسيونيل في تونس والا ليشيل انترناسيونال تربح برشا حاجات. ان بون ريلاسيونيل في تونس صعب باش يخلي لك معناها كما نقولوا نحن البورتفوي تاعك باش يكبر ديك الكارني ادريس نتاعك باش يكبر العباد باش تعرفك معناها لي زوتر انكادرور وكل شيء لي زوتر باردون لي زوتر انسينيون لي زوتر بروفيسور باش يعرفوك وهو باش يكلم عليك وباش تكمل مع الريشيرش والدكتوراه معناها باش تكون انت كما نقولوا باش يقولوا انا وصلوا يقولوا بنت نعيمه. انا مدام نعيمه محفوظي اللي نحييها الروكادرور نتاعي في البروجي دو فان دو نتاعي باش يقولوا ما يقولوش ريهام يقولوا بنت نعيمه معناها ايماجين انت معناها اكيل بوان معناها كما نقولوا نحن يبدا عندك باسمك في البلاصه هذيك بنت نعيمه كوا. دونك وعلى شيء انترناسيونال هذه يعاونك برشا. ماذا بيك مثلا لونكادرور نتاعك يكون معناها اون كولابوراسيون افيك بليزيور انستيتيو وعلاش لا يكون قاري زاد هو برا معناها قاري في دي انستيتيو برا وهذا يعاونك برشا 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 باش تجي باش تحب تخرج تكمل الريشيرش نتاعك والدكتوراه نتاعك افيك ليتر ريكومونداسيون من عنده. هذه وحدها بون ما نقولوش وحدها تكفي مي هذه معناها ما نعرفش قداش نجم نعطي بورسنتاج من بورسنتاج كبير انها هي تسهل لك انك تخرج لبرا. دونك سي سا سويت نجم انت كان عندك حاجه تزيدها في دون سو سونس معناها ما نعرفش بارابور قلنا نحن يعني ستيب الاولى في البي اف هو شوا دو سوجي وشوا دو لونكادرون. هو سي با ايفيدون parfois يعني ساعات حتى لي سوجي يكونوا امبوزي ولي زونكادرون بلوز او موان سون امبوزي. فهمت هذاك علاش دو بريفيرونس من اول العام نتاع يعني العام الفينال هذاك اللي فيه اللي باش يصير فيه البروجي دو فان دو حتى كان ضمن العوامل اللي قبل تسال انت تسال على لي بروف وتشوف شنو هما لي ريبوتاسيون تاعهم من قبل باش كان هكا من ديبي دو لاني بريزيرفي انت السوجي واللونكادرون. صحيح سورتو ما تخليش روحك في اخر لحظه خاطر نجم تمشي لونكادرور يقول لك ديجا عندي دوطخ ايتيديون سامحني وقتها انت انا غالبه عليه وعندي. دونك سي سا ريفيرونس من العام حتى من العام اللي قبل تبدا تخمم وتسال على لي بروف وكل شيء باش تعرف انت
يعني انهم لي زونكادرون الباهيين شنو السوجيات اللي يخدموا عليهم وتبدا انت تختار يعني شنو السوجي والدومين اللي تحب تخدم فيه. Merci beaucoup. À l'épisode prochain, Inch'Allah. ان شاء الله.